تقليد سنوي دأبت على تنظيمه اليوميتان المختصتان في كرة القدم، الهداف ولوبيتور. هذه الطبعة لم تكن كسالفاتها، ذلك أنها كانت الطبعة العاشرة، وكانت سهرتها أيضا مغايرة، فكانت سهرة التتويجات والتكريمات، وعكست نجاحات وتألق كرة القدم الجزائرية في سنة 2010 بحق. شخصية سياسية ورياضية فنية وإعلامية حضرت الحفل، ومن بينها وزير الدولة الممثل الشخصي لفخامة رئيس الجمهورية عبد العزيز بالخادم، الذي تسلم التكريمات التي أغدق بها فخامته من طرف اليوميتين ومن طرف سفارة إسبانيا بالجزائر، عرفانا بما قدم لكرة القدم الجزائرية. وأنا سعيد بوجودي معكم في هذا الحفل المتكرر سنويا، لأنه يسعد الجزائريين. وعندما رأيت عنتر يحيى يسعد المنصة تذكرت هذه الأمسية، حيث لو قيس صوت الجزائريين من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب لسمع هذا الصوت في السويد وفي جنوب إفريقيا. التكريمات ابتدأت بتكريم أكاديمية وهران، ثم أحسن فريق للموسم الماضي مولودية الجزائر وهدافها وهداف البطولة الموسم الماضي الحاج بوغاش. أحسن لاعب محلي كان المتألق عبد المؤمن جابو لاعب اتحاد الحراش سابقا والوفاق الصيفي حاليا. بولحي نال القفاز الذهبي، أما النجم الصاعد لكرة القدم الجزائرية والإفريقية رياض بودبوز فقد نال جائزة أحسن لاعب شاب. العرفان والتكريم طال كذلك الشيخ ربح سعدان الذي قاد دفة المنتخب وأعادها إلى الواجهة، وكذلك ثلة من لاعبيه الذين ساهموا في ذلك الإنجاز. والوقفة كانت كذلك مع عائلات الذين غادرونا هذه السنة، عويس، عنان وبهمان رحمهم الله. كوليبالي إدريسا بدوره كان أحسن لاعب أجنبي، وهدف عنتر يحيى في مرمى الحضري استوجب التكريم أيضا وبأيدي صاحب الكعب الذهبي ربح ماجر. الفنان الذي اشتاق وحن لإبداعاته المنتخب وعشاقه مغني كان حاضرا أيضا في تكريم خاص. أما ضيف شرف هذه الطبعة فقد كان نجم الكرة الإسبانية وريال مدريد سابقا ونائب رئيس ريال مدريد حاليا إيميليو بوتراغوينيو، الذي حظي بتكريم خاص وبحضور نجوم الرياضة الجزائرية الذي عبر عن حبها بشدة. عريس السهرة المتوج كان الماجيك مجيد بوغرة لاعب المنتخب الوطني ورينجرز الاسكتلندي، الذي احتفظ بالجائزة للموسم الثاني على التوالي وتوج بالكرة الذهبية الجزائرية بهذه الطريقة الرائعة. المؤسسة العمومية للتلفزيون الجزائري والوطنية للاتصالات كرمتا نظير وقوفهما إلى جانب كرة القدم الجزائرية. هي تتويجات نأمل أن تتكرر الموسم المقبل، ولكن بإنجازات أقوى أكثر وأكبر.